سلام. ثلاثة ديال العطور ديال النساء اللي هي بودغي، تري كلاسيك وعصرية. Alors les parfums اللي غادي نهضروا عليهم اليوم ce sont tous des parfums اللي هما بودغي. و l'aspect بودغي في ان بارفان كيجعل منه ان بارفان اللي هو تري كلاس، راقي وفخم. وبصفة عامة لي بارفان اللي هما بودغي كيكونوا دي بارفان افيك دي انغريديون دو كاليتي، يعني المكونات ديالهم كتكون طبيعية جدا وكتكون رائعة. ما بين العطور اللي هما بودغي واللي لقاو واحد النجاح في السوق ديال العطور واللي معروفين جدا على المستوى ديال السوق ديال العطور، نقدروا نذكروا على سبيل المثال ديور اوم انتونس، لوليتا لامبيكا او ماسكولين، هذه بالنسبه للرجال. وبالنسبه للنساء اضافه لهذه المجموعه هذه كاين كاندي ديال برادا. الوغ لو بارفان الاول اللي غادي نهضروا عليه هو واحد العطر اللي غني عن التعريف، واللي هو دولتشي اند غابانا ذا وان. الوغ دولتشي اند غابانا ذا وان هو واحد العطر اللي تم الاصدار ديالو سنه 2006، وواحد العطر اللي نقدروا نقولوا بانه قديم نوعا ما، مي هذا ما كيعنيش بانه ان بارفان اللي ما بقاش كيتستعمل. دونك البارفان مازال كيحقق مبيعات في السوق ديال العطور ومازال عليه الطلب، والدليل على ذلك هو انه لا ميزون ديال دولتشي اند غابانا مازال كتخرج d'autres reformulations، donc d'autres versions من هاد لا فورمولاسيون الاصليه ديال دولتشي اند غابانا ذا وان، بحال دولتشي اند غابانا ذا وان ديزاير الى اخره. دونك لو بارفان مازال مطلوب في السوق. دونك دولتشي اند غابانا ذا وان هو واحد العطر اللي ناعم، ان بارفان اللي هو سوفت، فاكهي، شرقي. من المكونات ديالو نقدروا نقولوا بانه فيه بعض الزهور البيضاء، فيه الياسمين، فيه البرغاموت، فيه لو ماسك، وفيه الفاني. مي بصفه عامه المكون اللي غادي يطغى على التركيبه بواحد الشكل كبير هو المكون ديال الفاني. الشيء اللي جعل من دولتشي اند غابانا ذا وان واحد العطر اللي هو نسائي بامتياز، ان بارفان اللي هو تري تري فيمينا، و ان بارفان اللي كي سو فو اتر ان بارفان اللي هو بيرسونيل. بالنسبه للثبات ديالو دونك 8 سوايع فما فوق. بالنسبه للفوحان عنده الفوحان اللي هو متوسط، لانه ان بارفان واحد العطر اللي هو شخصي، يعني لوبجيكتيف او الهدف من دولتشي اند غابانا ذا وان ماشي هو انك تيري الانتباه ديال الناس كاملين اللي معاك في الغرفه او لا في لو ريستورون او لا في لا سواري ديالك، باسكو سي ان بارفان اللي عنده لا بروجيكسيون سيرت، عنده الفوحان ديالو، عنده واحد الحضور ديالو، عنده واحد التميز ديالو، ولكن سي ان بارفان اونكور اون فوا كي سو فو اتر ان بارفان اللي هو شخصي، اللي هو بيرسونيل. Voilà, donc Dolce & Gabbana The One, un parfum très féminin ou très classe. العطر الثاني اللي معنا في لا كوليكسيون هو سي باسيون ديال جورجيو أرماني. الوغ سي باسيون ديال جورجيو أرماني هو واحد العطر زهري اللي تم الاصدار ديالو سنه 2017. دونك سي ان بارفان كي اللي هو ريسون، اللي جديد نوعا ما، واللي هو تري تري مودرن، يعني عصري بزاف. ان بارفان اللي يقدر يكون اللي يقدر يولي فاسيلمون ولا بسهوله لا سيغناتور سانت ديالك، ولا ان بارفان دو سيغناتور اللي تقدر ديريه بواحد الشكل يومي بدون ما انه يطلع لك في راسك ولا انك تملي منه، لانه سي ان بارفان فريمون اللي التركيبه ديالو اللي هي غنيه. ما بين المكونات ديال سي باسيون ديال جورجيو أرماني كنلقاو دونك لو غريب فروت، عندك عده زهور فلاور، عندك مكونات اللي هي خشبيه، عندك العنبر، وعندك لو باتشولي. ان بارفان اللي هو تري تري باودري، و ان بارفان اللي هو تري ريش، و فريمون ان بارفان تري سيكسي. فوالا دونك سي باسيون ديال جورجيو أرماني. العطر الثالث اللي معنا هو واحد العطر اللي رائع جدا، عطر فخم وراقي وما معروفش بزاف في السوق ديال العطور ولا في المجتمعات العطوريه، و سي ان بارفان اللي هو تري تري يونيك. العطر اللي معنا هو لوديسي ابسولو ديال ايسي مياكي. دونك هذا سي ان بارفان اللي هو تري تري كلاسيك، ان بارفان اللي هو فخم، اللي هو رائع جدا، واحد العطر اللي شرقي وزهري. المكونات اللي كاينين فيه بصفه عامه دونك كاين لو ماسك،
كاين الفانيلا وكاين العسل. الوغ النوطه ديال العسل هو المكون اللي كيطغى على هاد لا فورمولاسيون. والنوطه ديال العسل هي كتختلف نوعا ما على النوطه اللي كاينه في دوطخ بارفان اللي هما معروفين بحال سكوندال ديال جون بول غوتيي. لا نوت ديال العسل اللي كاينه في ايسي مياكي سي اون نوت اللي هي تري تري فيمينين، نسويه بزاف، اكثر ما هو الشأن بالنسبه، اكثر ما هو الحال بالنسبه لا نوت ديال العسل اللي كاينه في سكوندال ديال جون بول غوتيي. عطر اللي هو فخم جدا، عطر اللي خاصو دي زوكازيون سبيسيال اللي كيجي معاهم، يعني فوالا الثبات ديالو الفواحان ديالو فوق المتوسط. دونك الثبات نقدروا نقولوا 8 السوايع فما فوق بالنسبه للفواحان او لا بروجيكسيون. الا كنتي جالسه في اون شومبر اللي هي في واحد الغرفه اللي هي مغلقه، دونك الناس كاملين اللي حاضرين معاك دونك كيشموا لو بارفان. الا كنتي في ان ريستورون دونك لا بروجيكسيون كتعطى يعني فريمون عندها واحد البروجيكسيون اللي هي طالعه واللي هي قويه. ما عندوش واحد لا بروجيكسيون اللي هي واحد الفواحان اللي هو صاخب بحال دوطخ بارفان اللي هما معروفين بهاد لا بروجيكسيون اللي هي قويه بزاف. مي عنده واحد الحضور اللي هو سوفت ناعم او ميم طون جذاب مثير جدا. اي بي فوالا دونك لا فيرساتيليتي ديال هاد لي بارفان كاملين اللي هضرنا عليهم دونك يقدروا يستعملوا في جميع لي سيزون، دونك ابار بيان سور الصيف. الصيف لانه سورتو في الايام اللي كتكون الدرجه ديال الحراره طالعه بزاف، دونك هاد لي بارفان هادو كنصحكم باش انكم ما تستعملوهمش في فوالا. دونك يقدروا يستعملوا في الليالي ديال الصيف، في بعض الليالي اللي تيكون الجو ملطف او لا بارد نوعا ما. اي بي فوالا دونك 3 بارفان دولتشي ان غابانا ذا وان، سي باسيون ديال جورجيو ارماني و Issey Miyake, donc l'Odyssée absolue.